Et les amis qui délient la basse j'espère que vous allez bien. On se retrouve le mois pour une vidéo جديدة هنا على القناة. Et c'est une vidéo اللي طلبتو مني بزاف. Vous savez que je m'intéresse de plus en plus à la nutrition, le makla, les recettes et tout. Et طلبتو مني في انستغرام انني نبارطاجي معكم شنو كناكل. جو لو في ديجا sur انستغرام ولكن كتب بغيتو دي ريسيت جدادين اللي بقاو عندكم مسجلين. دوكو درت هاد لا فيديو اون جورني دو مون اسيت باش تشوفوا كيس كو جو مانج في مون كوتيديان. اي غادي تلاحظوا بلي في الغدا درت لكم دي ريسيت، اون ريسيت زدتها بونوس، وحده بور الناس العاديين وحده اخرى اللي باغيين يطيحوا الوزن بحالي. دونك غتلاحظوا اوسي في لا فيديو بلي ما كاينش الفطور، لاخاطش انا ما كنفطرش، ما كنقدرش نفطر ديما الصباح. دونك كناخذ ان كافي، داكشي علاش ما زدتش الفطور في هاد لا فيديو. اون باسي ديريكتومون دو ريسيت ديال الغدا و اون ريسيت بور العشاء. جيسبر فريمون انا هاد لا فيديو هادي تعجبكم. دوزو بقيتها زوينه، ما تنساوش تخليو لي ان بتي لايك وتشاركوا القناه. دوكو نخليكم ديريكت تمشيو تشوفوا لا فيديو. Et on va commencer la première recette ديال الغدا. ما درت لكم deux recettes, une gourmande et une plus healthy. Donc c'est des nouilles chinoises aux légumes et au poulet que تجي هاد la recette ماشي جديده. Je suis sûre que vous allez adorer. هادي c'est la recette اللي كان عطاني un chef asiatique من واحد le restaurant اللي كيعجبني بزاف. Et depuis je la reproduis très souvent chez moi. On l'adore la Anna la Mehdi. C'est une recette super bonne où il amène les bonnes choses. Donc tout d'abord les ingrédients restent comme brocoli, des poivrons les trois couleurs, le jaune ou le vert ou le rouge, ou le bsla. Après تقدروا تزيدوا les légumes libres et tout. اللي كيعجبكم القرعه رابي، كيعجبكم الكاروت رابي، تقدروا تزيدوا un peu les هذا les légumes اللي بغيتو. ابري انا كنزيد اوسي دوك لي فيف دو سوجا اي هادو كنزيدو حتى الاخر. هادوك بيان سور اي سون اوبسيونيل. دونك بيان سور غادي يخصكم دي نويا اسياتيك. انا هادي هي لا مارك اللي كندير. غيخصكم دو بولي على حساب نتوما شحال كتبغيو، بزاف شويه وشحال فوسخي ديال الناس اللي غياكلوا هاد لا ريسيت. دونك حنا انا هاد القياس هذا اللي كنوريكم سي فريمون قياس بور دو بيرسون. دونك فوالا لو بولي. اي جوست ابري غادي ندوزو لا بريباراسيون ديال لي نوي ديالنا. دونك لي نوي انا ما كنسلقهمش، كنديرهم دون ان ريسيبيون بحال هكا وكنكب عليهم الماء طايب كيغلي وكنخليهم دو كوتي بيد ما نوجد في لو ووك ديالي لو بولي اي لي ليغوم ديالي. دونك هكا كيطلقوا راسهم وكيطيبوا، ما كيجيوش معجنين، كيبقاو كمان بحال شويه الدنتي وكيجيو بنانين بزاف. Alors sur un wok غادي ديروا de l'huile végétale، l'huile تاع الكولزا ولا المهم هذيك بحال اللي كنقليو بها. غادي ديروا قياس واحد 2 معالق ولا 2 معالق ونص كبار. غتخليها زيت تسخن غير شويه ومن بعد غتزيدوا 2 حتى 3 المعالق ديال السكر سنيده. دونك اون فا بريباري ان كراميل باش يجيو لي ليغوم ولو بولي ديالنا كراميليزي، هو داك اللي كيعطي داك لو غو هكاك سكري سالي. دونك اون فا بريباري لو كراميل ديالنا. هنايا لاحظت بلي ما جاتش اسي دويل، دونك غادي نزيد الزيت وغادي نبقى نحرك داك السكر، نحركو حتى يذوب وحتى يتفورماليا لو كراميل ديالنا. نتوما غادي تلاحظوا بلي دغيا كيذوب. فوالا غادي نبقاو نحركوه بحال هكا. بيان سور ديروا على عافيه مهيله، ما تجهدوش العافيه باسكو يقدر يتحرق لكم لو سكر ديالكم ويجي داك المذاق تاع الحرق. سي با سكون فو. دونك فوالا غتبقاو تحركوه فريمون حتى يولي كراميليزي السكر. هاودا كيفاش كيولي بون فريمون كيبقى كتولي نو تيكستور دو كراميل. او ما غتلوحوا لو بولي ديالكم حتى يبان لكم بحال واحد لا فومي صغيره كتخرج من داك السكر كما كتشوفوا. هذيك هي لا تيكستور. دابا غادي نزيدو لاي اشي. دونك سوا غتزيدو الثومه محكوكه من عندكم، سوا انا كانت عندي ديجا بريباري غادي نزيدها وغادي نحركها باش لاي ديالي وفات تطلق داك المذاق ديالها في السكر وتطلق المذاق ديالها في الزيت اللي غادي نجيو ابري نزيدو ليها لي ليغوم اي لو بولي. دونك بيان سور دابا غنزيدو لو بولي ديالنا ديريكتومون. عندك راه كيبقى داكشي يطير، دونك انكم تحرقوا. دونك فوالا غادي نبقاو نحركو دوسمون. اي نعاود ناكد عليكم ما تيخصو يدار على عافيه مهيله سينو غيتحرق لكم كلشي. دونك فوالا نبقاو نحركو. ما تخافوش من هذيك الزيت، vous inquiétez surtout pas. راه لو بلا ما كيجي لا مزيت لا حتى شي حاجه. ابخي راه غادي نزيدو غنزيدو لا صوص صوجا، لي ليغوم غيطلقوا الماء ديالهم اكسترا. دونك فريمون غتكون عندنا اون تري بون صوص. اي نو vous inquiétez surtout pas على الزيت. دونك فوالا نبقاو نحركو كيما شفتوا لو كراميل سقط ديريكت على لو بولي كيعطينا داك اللويم الذهبي الغزال. حتى المذاق اللي فيه كرويي موا كيجي هائل.
فاش كتحسوا بتيج طاب نص طيبه كتزيدوا ليه لي ليغوم. في هاد ليطاب هادي كتزيدوا لي زيبيس ديالكم. دونك انا كنزيد معلقه كبيره ديال سكينجبير، كنزيد تومه غبره، كنزيد مليحه بزيار. Et du coup voilà هادشي اللي كاين صراحه. vous avez pas besoin de trop d'épices. et juste après الحاجه فريمون اللي غادي تزيد اللي بدنا هي الاويستر صوص، لا صوص تاع لي زويتر اي لو صوجا، وتقدروا تزيدوا حتى شويه ديال التحميره الا بغيتو. دونك فريمون الصوجا والاويستر صوص على حساب المذاق ديالكم. انا كندير تقريبا 3 معالق كبار ديال الصوجا و 2 معالق كبار ديال الاويستر صوص. ابخي سا ديبون دو فوتر غو. انا كنعرف الناس بزاف ما كيعجبهمش الاويستر صوص، دونك تقدروا ما ديروهاش، مي انا كتعجبني. وتقدروا اوسي الناس اللي عزيز عليهم العسل والمذاق العسل يزيدوا ان فيلي تاع العسل فاش يخرج داكشي من الطياب. انا صراحه جيم با ترو العسل، داكشي علاش درت السكر في الاول. فاش كيطيبوا نو ليغوم كنزيدوا ليهم لي نوي، كيما شفتوا لي نوي يطلقوا راسهم وطابوا مزيان ايتو. دونك غادي نزيدوه لداكشي. غادي تلاحظوا بلي فريمون لا صوص ولات عندنا كوميم كثيره. نزيد لي نوي على الخضره ديالنا، غادي نحرك لو تو. جو في انكوربوري لا صوص اي لي ليغوم في لي نوي ديالنا. غتلاحظوا اوسي بلي قطعتهم باسكو ما كنبغيوش يبقاو يجيو طوالين بزاف. اي صافي غنخلي داكشي ميجوتي كيلكو بتيت سكوند. اي جوست ابري جو بو سيرفير. هاد الاكله هادي كتجي لذيذه. Et c'est une manière de manger des légumes si vous n'aimez pas trop. Là si vous avez des enfants اللي ما كيبغيوش ياكلوا لكم الخضره، هاد الطريقه هذه كتجي بنينه بزاف وكتاكلوهم الخضره بلا ما يحسوا. La deuxième recette que je vous propose est une recette plus healthy, plus légère, plus pour الناس اللي باغيين يطيحوا الواز، اللي ما فيها حتى شي دم واللي فيها que de bonnes choses. Donc c'est un bol à base de quinoa et de légumes super protéinés. Donc غتحتاجوا الكينوا مسلوق، غتحتاجوا الحمص pour l'apport en protéines، البروكولي. انا كنزيد aussi des tomates cerises مقطعين، كنزيد aussi du concombre et j'aime bien نزيد بيض مسلوق من الفوق. ابري فريمون بوغ هاد لا ريسيت كتزيدوا كاع لي شوز اللي عندكم في الثلاجه واللي تيعجبوكم. تقدروا تزيدوا البصلات، تقدروا تزيدوا الزيتون، تقدروا تزيدوا المايس، تقدروا تزيدوا القرعه، تقدروا تزيدوا لافوكا، تقدروا تزيدوا اي حاجه. انا فريمون درت داكشي اللي كان عندي في الثلاجه باسكو سيتي لا فان لا سيمين وكنت مازال ما تقديتش. مي فريمون هادشي كنوجدوا بعدا. انا نقول لكم شنو كندير اون تيرم جينيرال. دونك بعدا ديجا ا ليماج راكم ديجا كتشوفوا كومون كنحط داك لو بول. ان فيت كندير لا باس الكينوا وكنبقى نحط مي ليغوم في الجنب ديال لو سالادي. دونك انا هذه سي اون ريسيت اللي كناكلها بلوزيغ فوا في السيمانه لحقاش ساهله. انا شنو كندير ا لافونس ستادير لو ويكاند ولا جو بريبار مي ليغوم، ستادير كنقطعهم، كنقطع مطيشه ديالي، كونكومبر ديالي، كنسلق الحمص وكنحط كلشي في دي بوط في الثلاجه كوم سا لو لاندي ماردي و لو ميركودي اوسي. فاش كنكون خدامه في الدار جي با لو طون باش نطيب، كنخرج غير مي ليغوم ومون كينوا وكندير ديك لا ديسبوزيسيون ديالي et ça me donne un repas healthy et super rapide à préparer. C'est vraiment un repas complet qui est super bon. C'est une salade اللي فيها les féculents ديالكم، اللي فيها les glucides ديالكم، les protéines et les lipides. Et sinon pour la sauce انا صراحه ما كنسطاش راسي، كندير un filet d'huile d'olive، un filet de citron مليحه بزير and that's it. Après الا بغيتو ديروا نتوما une vinaigrette ولا شي حاجه ديالكم vous avez le choix de faire ce que vous voulez. mais انا c'est ce que j'aime. كنبغي فريمون نخلي داك المذاق طبيعي تاع les ingrédients ديال لو كينوا، البروكولي، ديال لي طوماط et tout. et voilà c'est une recette que j'aime beaucoup اللي هي خفيفه اللي تقدروا تاخذوه في الغداء بحال في العشاء. اي كيما قلت لكم سهله تري رابيد. تقدروا توجدوا لي انغريديون ديالكم كلهم على لافونس وغير تاسامبليو لو جور جي فاش تبغيو تغداو ولا تعشاو بصحه وراحه. Et on passe l'achat et هذه غتكون la dernière recette اللي غندير لكم في هاد la vidéo. Donc c'est la tarte à la tomate, une de mes tartes préférées, une de mes recettes préférées. J'adore هاد la recette. Donc غتحتاجوا pâte brisée ولا pâte feuilletée les بريتو. Donc انا هنا كندير لا pâte brisée صايبتها في الدار ونقص فيها الزبده. غيخصكم لا طوماط. Donc la tomate كما كتشوفوا على l'écran كنقطعها en rondelles. انا نورمالمون j'utilise plusieurs sortes de tomates. كندير لا طوماط الصفراء، الحمراء ولا برون. مي هنايا كتعندي غير هذه درت بها. اي اون فون دو تارت كنستعمل لا موطارد. غتلاحظوا بلي فريمون هاد لا ريسيت هادي عاديه جدا، ما فيهاش بزاف تاع لي زانغريديون، كتجي تري ليجير بور لو سوار، سي جينيال. اي غتحتاجوا اوسي فرomage رابي ما وريتوش لكم هنايا. اي مليحه وبزير. دونك لا تارت ديالي غادي نخشيها في الفران.
لا باطا طارت ديالي غادي نخشيها في الفران باش دير نص طيبه ديالها. دونك فوالا كما كتشوفوا ضروري خاصكم تخبوا لا باط باش ما تبوخلش لكم في وسط الفران. دونك غنخليها واحد 10 مينوت انفيرون غير باش طيب ديك نص طيبه ديالها وتقرمل ان تو بتي بو. اي ابري غندوزو لو دريساج ديال لا طارت. دونك ها هي اللي غتشوفوا كيفاش لا باط كتولي. غادي ناخذ لا موطارد غادي ندهنها اون فون دو طارت و ابري جو في ديسبوزي مي طوماط. فريمون يا با بلو فاسيل. وهاد لا روسيت انا كنحماق عليها نقدر ناكل توت لا طارت في ليلتها sans aucun problème parce que c'est tellement léger et c'est trop bon. انا je suis pas le genre اللي كتعجبو بزاف مطيشه خضراء مي مطيشه هكا طايبه j'adore ça. Donc ça fait كيما شفتوا جو ديسبوز لا طوماط ديالي. ابري كنزيد مليحه وبزير غير بور اسيزوني. تقدروا تزيدوا الا بغيتوا الثومه سيشي، تقدروا تزيدوا طرفات الموتزاريلا ما بين لي طوماط. انا هنا ما كانش عندي. اي صافي كندخل هادشي طيب بوندون واحد 40 مينوت تقريبا 45 مينوت لو طون فريمون باش طيب ديك مطيشه مزيان وتجي فوندونت في لابوش. اي صافي فاش كطيب كنخرجها كيما كتشوفوا. ها هو هذا المنيضر ديالها سي فريمون تري ابيتيسون. واخا ما كيبانش لا مي سي ترو بون. كنزيد الفرomage غابي. بون هاد ليتاب هادي اوبسيونيل. كنزيد انايا فرomage شيدار فرomage ايمونتال غابي وصافي كنعاود ندخلو الفران ميم با 5 مينوت غير يتغراتينا. اي ها هو لو ريزولتا فينال. كتجي تري ليجير ولذيذه بزاف. الا عاودتو هاد لا روسيت ما تنساوش تبارطاجيوها معايا في انستغرام. اي دوكو فوالا سالينا هاد لا فيديو. Et voilà les amis, كانت هذه هي لا فيديو. جيسبر تكون عجبتكم جيسبر تكونوا دوزتوا لقيتها زوينه معايا. انا جي فريمون essayé de vous partager qu'est-ce que je mange vraiment et je suis sûre que هاد les recettes غادي يعجبوكم لحقاش انا c'est des recettes que j'adore au quotidien. Donc voilà الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تخليو ليا un petit like وقولوا لي في لي كومونتير شنو هو الانواع ولا النوع تاع لي فيديو اللي كيعجبوكم لو بلوس باش نكثر منهم في هاد القناه هذه. et du coup voilà je vous fais des énormes bisous. نتلاقاو très prochainement ان شاء الله فيديو جديده هنا القناه. بيزو باي.